يا عيني على الزين. يا سلام. لك بعد وين يعرف؟ طيب يا اختي، وين شلون تفهم علي هي؟ اسال لي اياها وين الحنفية عم تشرشر؟ اصلا انت هيك بحكي لك، ما في داعي. طيب اسالها. شو بدك تسالها؟ وين الحنفية اللي عم تشرشر؟ Look mister, there, where is لك فوت الموضوع دغري، الا الحنفية اللي عم تشرشر وينها؟ يا طول بالك، شو مستعجل؟ ماني مستعجل، بس يعني مقضية النهار كله عم نسال عن الحنفية. اسمع وتعلم. يلا شرف. قلت لك هون اول شيء تاع where is. هلا هيك عم تفهم عليك هي؟ Where is حنفية، حنفية، حنفية عم تصر، عم تصر نقي. Where is؟ What did you say? What did you say? شو قال؟ What did you say? شو قال؟ فهمت خير بالصلاة على النبي. عم تقول لك ليك الحنفية اللي عم تنقي. هيا اختي فهمها انه مو بس الحنفية مضروبة، الكوع الجواني مفجور، بجوز نضطر نغيره. ها حكيها بالانجليزي. ايوه ولا همك. Look mister, what's my name? I don't know. I don't know. اهلا وسهلا. I don't know. ركزي معي. بوري، مو بوري بوزة، لا مو بوري بوزة، بوري، بوري هون is فلع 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 يعني ايه ذكرت. زماسورة، هي ماسورة، زماسورة is مكسورة. يا سلام، شو لك ريتني بقبرك على الانجليزي. ها لك يا زلمة اسمع شوي حتى السين كمالة الحكي الانجليزي. هلا غير انه زماسورة is مكسورة، هلا the water is بينوفر، يعني يعني عم يفرفر المي، عم تفرفر المي، المي عم تفرفر عندكم. I don't understand you. يا عيني عليكي. هلا بقى بكره، يعني بقى بكره، بقى بكره بيزوز، يعني بيزوز انا ومطيق نهط the بوري، not بوري بوزة، نهط the بوري هون and هون، هون and هون. لك ريتني بقبرك شو ضريع بالانجليزي. ليك المخلوقة ما فهمت عليك شيء بلاقي. ايوه با بكره، با بكره نهط، بجوز نهط the بوري هون and هون، هون هون and هون، هون and هون. ولك ليش عم تعيط عليها؟ شو طرشة المخلوقة؟ على مهلك، فهمها مثل العالم والناس، فهمها شوي شوي بالانجليزي يلا. طيب بالكم هلا بيتي ماما. ولي على اختها بتحكي عربي؟ يعني انت كمان حبكة تشغلنا عند جماعة كور مدري فلبونية مدري سريلانكية. اسمعوا لا فتح مخك وركز معي، هيك تسطيحة بهيك بيت يعني على المقلية فيها 2000 3000 ليرة، وإذا زبطنا مع الزلمة اللي جابنا بيسلمنا كل ورشات السفرة. يعني شغل كل يوماتي؟ إن شاء الله بإذن الله. ألف مبروك. الله يبارك فيك، عبال عندك حبيبي. ألف مبروك يا مطيع. الله يخليك. والله فرحت لك. هلا هيك لازم نبيض وشنا مع الزلمة، يعني لازم كل الشغل اللي مطلوب منا فورا نعمله. ليك الله يخليك. لا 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 تقرب عليها، هي حقها على وضع البيت على الأقل مليونين ثلاثة. Sorry طنبوزيل، زبلطت بس زاد هي.